اهلا وسهلا بيكم في قناه صحه وتخسيس. معاكم دكتور حنس حشمت. النهارده يا جماعه نكمل سلسله فيديوهات التوعيه الصحيه اللي ابتديناها مع بعض على قناه صحه وتخسيس. الناس اللي اول مره تشوفنا يا جماعه في القناه بتقدم مجموعه متنوعه من الفيديوهات خاصه بصفه عامه عن الصحه والتخسيس بصفه خاصه. يا ريت يا جماعه نرجع نشوف المحتوى اللي بنقدمه من فيديوهات على القناه. لو عجبنا المحتوى ما ننساش نضغط لايك للفيديو ونشترك في القناه ونفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل فتره فيديو جديد خاص بالصحه بصفه عامه والتخسيس بصفه خاصه. الناس اللي متابعانا على القناه والناس المشتركين منوريني دايما على القناه عارفين ان الحلقات اللي فاتت اتكلمنا عن امراض متعدده وحلقات متعدده كثيره. اتمنى من كل الناس ان هي تشوفها. الحلقات اللي جايه بدايه من النهارده يا جماعه هنتكلم على الكحه اللي بتزعج ناس كتير. للاسف كمان ان في بعض الاطباء ما يعرفوش في اسباب معينه، ما يعرفوش ايه هي اسباب الكحه. تخيل الطبيب نفسه ما بيعرفش ايه السبب الكحه، في اسباب خفيه وراء الاصابه بالكحه. في الحلقه بتاعت النهارده هنعرف يعني ايه الكحه، ازاي بتحدث عمليه الكحه، هل الكحه ليها ايجابيات ولا ايه سلبياتها؟ طيب هل الكحه ايه الاسباب اللي بتؤدي للاصابه بالكحه؟ كل الاسباب حتى الاسباب الخفيه ورا الاصابه بالكحه هنعرفها في الحلقه دي، ولكن بعد الفاصل. ورجعنا لكم تاني بعد الفاصل واهلا بيكم مره تانيه في قناه صحه وتخسيس. دكتور يعني ايه كحه؟ اول حاجه عايزكم تعرفوها يا جماعه ان الكحه دي عباره عن عرض، يعني هي مش مرض. الكحه دي مش مرض. طيب ايه اللي بيحصل في الكحه؟ الكحه عباره عن طرد فجائي للهواء عن طريق الحنجره اللي عند سيادتك. فالكحه في حد ذاتها بتعمل تنظيف للمجاري التنفسيه الكبيره، سواء من اي حاجه كانت عايزه تدخل جوه الجهاز التنفسي زي السوائل، المهيجات، الجزيئات الغريبه، الميكروبات. الكلام ده بيحدث المفروض بشكل متكرر عن طريق انقباض مفاجئ ومتكرر في العضلات بتاعه القفص الصدري، مما يؤدي الى طرد الهواء بشده خارج الرئتين. طيب دكتور ازاي بيحدث السعال؟ في فسيولوجيا منعكس السعال او طريقه حدوث الكحه عند الاشخاص يا جماعه ليها اسلوب واحد. اول حاجه بيحصل اثاره مستهدفه لاعصاب او مستقبلات اعصاب السعال اللي موجوده في القفص الصدري. تاني حاجه بيحصل تنبيه من خلال العصب المبهم للمراكز العصبيه اللي موجوده في الرئتين، ودي بدورها بتعمل تنبيه للاعصاب المستهدفه زي الحجاب الحاجز او الجهاز العضلي في منطقه الاوراب. منطقه الاوراب اللي هي المنطقه اللي ما بين الضلوع يا جماعه، ومنطقه الرغامي اللي هي دي، والحنجره والبطن والرئتين. كل ده يا جماعه بيحصل له استثاره، فبالتالي بيحدث السعال. طيب مراحل حدوث السعال، الكحه يا جماعه بتحصل على 3 مراحل. اول مرحله بنسميها مرحله الشهيق، ساعتها تلاقي المريض قبل ما يكح بياخد نفس عميق قبل ما يبتدي الكحه. بعد كده مرحله الضغط اللي هو فيها بيحصل ضيق وغلق لحاجه اسمها المزمار. المزمار دي عباره عن فتحه اعلى الحنجره. الضيق والغلق بتاع المزمار ده يا جماعه بيضيق القصبات الهوائيه عندك للنص. بعد كده مرحله الانفجار، ودي ساعتها بينفتح المزمار والمريض لا اراديا بيقوم باعطاء جهد زفيري قوي مع صوت قصير وعالي اللي بنسمعه من صوت الكحه. طيب دكتور ايه سلبيات او ايجابيات الكحه؟ اول حاجه السعال يا جماعه بنسميه انه ليه طبيعه ثنائيه للسعال. يعني من ايجابياته ان هو بيعتبر رد فعل دفاعي للجسم علشان يطرد المواد الغريبه اللي بتحاول تدخل لسيادتك من الجهاز التنفسي سواء العلوي او السفلي، فبالتالي انا بعتبره ردة فعل لدخول المحسسات للجهاز التنفسي. كمان بيعتبر احدى طرق طرد افرازات البلغم الزايده، لان خلي بالنا الجهاز التنفسي العلوي كله بينتج البلغم بشكل مستمر، فالمفروض ان هو البلغم ده المفروض يروح يا اما سيادتك بتطرده بره يا اما سيادتك بتبلعه منه للمعده. طبعا البلغم ده بيبقى ملتصق بالملوثات اللي كانت المفروض ان هي هتصيبك بالعدوى المتكرره. طيب بيعمل ازاي الكلام ده؟ بيعمل عن طريق ان هو دفع سريع للهواء وبيضيق القصبات الهوائيه عند سيادتك، فبالتالي المخاط يطلع من فوق لاعلى
علشان زي ما قلت لكم من شويه يا اما يتبلع يا اما يطرد. لكن نخلي بالنا ان البلغم احيانا بيبقى متغير وبيزيد بكميات كبيره في الحالات المرضيه، وبالتالي يجب علاج تلك الحالات المرضيه. طيب لكن من سلبياته ان هو بيسبب ضيق لمجرى التنفس، وبالتالي ساعتها انا بضطر اوصف ادويه علشان اقطع السعال الشديد المتكرر. طيب دكتور، ايه هي اسباب السعال؟ اول حاجه من اسباب السعال الازمه اللي هو الربو يا جماعه. مريض الازمه لازم يراجع على طول الطبيب علشان يتاكد من التشخيص. نخلي بالك ان مريض الازمه عاده ما بيكون عنده في زي صوت صفير او ازيز التنفس، يعني في صوت نفس طالع واضح جدا عند مريض الازمه، وده بتبقى الشكوى الرئيسيه لمريض الربو. لكن بعض المرضى من مرضى الربو السعالي بيبقى الشكوى الاهم عنده الكحه، يقول لك انا اهم حاجه عندي الكحه، انا مش مضايقني الصوت بتاع النفس اللي في صدري. فده بنسميه كاف فاريانت ازمه. بمعنى ايه؟ ان بيجيله كحه بس بدون صفير او بدون صعوبه في التنفس، بتبقى الشكوى الرئيسيه بتاعته ان هو كحه بس. السعال بتاع مريض الازمه بيبقى سعال جاف، بنسميه دراي كاف او نون برودكتيف كاف، يعني سعال غير منتج، يعني ما بيبقاش فيه بلغم، بيحدث في كل الاوقات. بيزداد حده السعال لما يكون في عنده عدوى فيروسيه زي فيرال انفكشن او استنشاء هواء بارد او ممارسه الرياضه او التهاب الانف التحسسي. ده المريض ده بنستخدم له على طول. الناس الدكاتره بيخطئوا في ان هم بيستخدموا مثبط للسعال اللي هو كاف سوبريسن. لو انت استخدمت مثبط للسعال او مهدئ للسعال ده بيأخر التشخيص، لان خلي بالنا تشخيص الربو السعالي يعني بيبقى صعب جدا يا جماعه من تشخيص الربو العادي، لاني ساعتها لما باجي اعمل له مقاييس الربو اللي هو مثلا حجم الزفير المدفوع خلال ثانيه واحده او ذروه الجريان الزفيري بتكون ضمن الحدود الطبيعيه، وبالتالي ما اعرفش اشخصه. طب ما اشخصه ازاي؟ بننصح الاطباء بتشخيص الربو السعالي عن طريق ان انا استخدم اختبار تحريض للقصبات باستعمال ماده الهستامين او الميتاكولين. ونخلي بالنا ان المريض الربو السعالي بيستجيب بشده لاي موسع للشعب الهوائيه وبيستجيب لادويه الكورتيزون. السعال في مريض الربو نخلي بالنا ان هو علامه مبكره لتدهور الحاله بتاعته، يعني لما يجي يكح وابتدت تظهر الكحه ده ان الحاله بتاعته بتبقى متدهوره، وللاسف بيصاب ساعتها بسعال بالليل لما يجي ينام بيكون مصحوب بازيز وقصر التنفس، يعني النفس بتاعه بيبقى قصير، بنسميه shortness of breath. دي اول اسباب الكحه. بعد كده يا جماعه عندنا التدخين. التدخين يا جماعه من اسباب الكحه اللي بتيجي لبعض الاشخاص. اول حاجه يا جماعه سواء كان تدخين ايجابي او تدخين سلبي، اول حاجه عايز اقول لكم ان المجاري التنفسيه الداخليه مبطنه بنوعين من الخلايا، سيلياري سيلز او الخلايا الهدبيه بتتحرك ساعتها ملايين الاهداب علشان تمسك في اي حاجه داخله غريبه، الملوثات الجزيئات الغريبه تطلعها لفوق للاعلى علشان سيادتك يا اما تبلعها يا اما تطردها. تاني حاجه دي مفيده جدا الخلايا دي عشان تحميك من سرطان الرئه والانفلونزا والكومن كولد والانفلونزا. بعد كده عندنا خلايا اسمها خلايا جوبلت اللي هي الجوبلت سيلز، دي مسؤوله عن افراز الماده المخاطيه عشان تلزق بالملوثات اللي بتحاول تدخل زي المواد المسرطنه والبكتيريا والفيروسات. نخلي بالنا المخاط عند الانسان اللي ما بيدخنش بيبقى اللزوجه بتاعته قليله شويه بدرجه تكفي ان هي تتحرك للاعلى بسهوله، وبالتالي يا اما تبلعها يا اما تطردها. الانسان المدخن البلغم عنده بيبقى زياده، المخاط عنده بيبقى زياده، وكمان بيبقى اللزوجه بتاعته عاليه جدا، وكمان الخلايا الهدبيه بيبقى نشاطها قليل. في بعض الناس المدخنين بيتصابوا بسعال جاف متقطع بنسميه دراي هيكنج كاف، والناس الثانيه بيبقى ده على مدار اليوم، وناس تانية بتتصاب بكحه بلغم او بنسميها برودكتيف كاف، وده خلي بالكم امر حيوي. المخاط ده اللي بيتصاب بيه مريض المدخن، مريض الكحه المدخن اللي بيتصاب بالمخاط يا جماعه ده امر مهم جدا. عشان كده ما ينفعش نوقف الكحه بتاعه مريض التدخين، لان الكحه دي وسيله دفاعيه عشان تحميه من الرئتين من سرطان الرئتين ومن الملوثات اللي بيدخلها لجسمه من خلال التدخين.
بعد كده يا جماعه عندنا الكحه بسبب عدوى اللي هو بنسميها انفكتيف كاف. يعني جالك سيادتك مرض فيروسي زي نزلات البرد والانفلونزا، الرشح، زي مثلا جرثومه الانفلونزا المحبه للدم اللي هو بنسميها هيموفيلس انفلونزا. في عندي البكتيريا العقديه المسببه لذات الرئه، وذات الرئه ده يا جماعه ده مرض انا هعمل لكم فيديو عنه قريب، اللي هي بنسميها ستريبتوكوكس نيمونيا. الناس اللي عندها التهابات رئويه كمان. البرانهاميلا دي من نوع الميكروبات اللي بتسبب الكحه. الموراكزيلا، الفيرومزي، في الناس اللي عندها كمان اللي بتصاب بالتهابات الحلق، الناس اللي بتتعرض للفيروس المخلوي التنفسي اللي هو بنسميه ريسبيراتوري سينكيشيال فيروس، الناس اللي عندها دايما على طول التهاب في الجيوب الانفيه اللي هو سينيوسايتس، الناس اللي عندها حساسيه الانف والفم، او الناس اللي عندها حمى القش. حمى القش على فكره يا جماعه ده عباره عن رد فعل مناعي لمسببات الحساسيه اللي موجوده في الهواء، زي في الناس اللي عندها حبوب اللقاح، الوبر بتاع الحيوانات الاليفه، او العس بتاع الغبار اللي موجود في الجو. ده بيخلي عندي سيلان واحتقان في الانف مع سعال جاف، وعندي صداع، العيون بتاعتي مدمعه، في ازيز وضيق في التنفس. كمان في بعض الامراض ممكن تسبب لي كحه زي توسع القصبات برونكوجيكتيزس، التهاب القصبات برونكوليتس، انتفاخ الرئه. في ناس عندها مرض اسمه الانفيزيما اللي هو انتفاخ الرئه. التليف الكيسي من ضمن الامراض اللي بتسبب لي الكحه اللي هو السيستيك فيبروزيس. الناس اللي عندها فشل في القلب. كمان في من اسباب الكحه تعرض الاطفال للاختناق او الاصابه بالخناق اللي هو الكروب، ده مرض من الامراض اللي بتسبب الكحه. الاصابه كمان بالامراض العصبيه العضليه زي مرض باركنسون او باركنسونيزم ديسيز، ده يا جماعه اللي هو مرض شلل الرعاش. ده من الامراض العصبيه العضليه اللي بتسبب كحه. الناس اللي عندها السل الدرن اللي هو تيوبركيولوزيس. في الحالات اللي انا سميتها الحالات المرضيه دي لا ينصح بالعلاج ذاتيا من الكحه. طبعا الكحه بتبقى حاجه بتضايق المريض، لكن ده كحه ناتجه عن مرض، ومرض ممكن يكون خطير، فما ينفعش ان انا اعالجه من نفسي. ولو اتوجد البلغم عندي بكميات كبيره يا جماعه وبلون متغير زي الاصفر والاخضر، دي حاجه تستدعيني على طول لاستشاره الطبيب لمعرفه السبب الرئيسي للعدوى المسببه لهذه الكحه. بعد كده يا جماعه عندنا السعال نتيجه ارتجاع المريء، ده بنسميه جاستريو اسوفيجيال ريفلكس ديسيز كاف او جيرد انديوست كاف. طبعا ده عايز اقول لكم من الحاجات صعبه التشخيص رغم ان نسبته من 10 ل 21%، وده بيحدث بسبب التنبيه المتتالي للطرف البعيد من المريء اللي هو بنسميه السيريور ديستال اسوفيجيال ستيميوليشن. احيانا بيحدث سعال ثانوي نتيجه او تالي لحدوث ارتشاف او استنشاء رغامي اللي هو بنسميه تراكيال اسبيريشن. المشكله ان عدم معاناه المريض نفسه ان هو ما عندوش اعراض ارتجاع مريء، لكن هو الكحه بسبب اعراض ارتجاع المريء. فبالتالي المريض بياخد ادويه كحه وما بيعالجش اعراض ارتجاع المريء، فبالتالي الاعراض بتزداد سوءا وبالتالي الكحه بتزداد عنده. سببه الرئيسي ان هو في ارتداد لاحماض المعده الزايده عبر العضله العصره العلويه اللي موجوده في المريء يا جماعه، وبالتالي بتزيد كمان خلال ساعات الليل بسبب الجاذبيه. تمام يا جماعه؟ بعد كده عندنا السعال اللي بيجي نتيجه سيلان الانف او السيلان خلف الانف اللي بنسميه بوست نيزل دريب. ده بتحس ان الانسان عنده رغبه ان هو ينظف ويحك الحلق عنده، وده بينتج بسبب التهاب الجيوب الانفيه والحساسيه المزمنه في الانف. وكمان الناس اللي بتتناول الاطعمه الغنيه بالتوابل. شكوى المريض الاساسيه ان هو حاسس ان في افرازات، يقول لك في افرازات اقصى البلعوم بصاحبه عطس واحتقان شديد بالانف، لدرجه ان المريض ممكن يتكلم معاك بصوت انفي. عارفين المريض لما يجي يتكلم تحس ان هو بيتكلم عنده برد، بيتكلم من الانف بتاعته اللي بنسميه النيزل فويس. المنشأ بتاع السعال بتاع بسبب سيلان الانف التهاب في الشعب الهوائيه مباشره، او ان حصلت
تحريض للمستقبلات بتاعه الكحه في الحنجره بسبب الافرازات الزائده. غير سبب من اسباب الكحه السعال الناجم عن الادويه، خاصه ادويه بنسميها angiotensin converting enzyme inhibitor، ادويه الضغط بنسميها ACEI induced cough. اول حاجه الادويه الاي سي اي انهبيتور دي يا جماعه، دي ادويه بنعالج بيها التوتر الشرياني وقصور القلب الاحتقاني، الكلام ده من السبعينيات، زي الكابتوبريل واللايزينوبريل. بيشتكي حوالي من 2 ل 14% من المرضى من سعال مزمن من بعد استخدام هذه الادويه بحوالي من 3 ل 4 اسابيع، وفي ناس بتشتكي بعد سنه كامله من بدايه العلاج. الكحه بتاعتهم اللي بتيجي بسبب الادويه دي بتبقى كحه غير منتجه، يعني كحه ناشفه ما فيهاش بلغم، بتسوق في الليل في وضع الانبطاح اللي بنسميه السوباين بوزيشن. اكتر الفئات اللي ممكن تتصاب بالنوع ده من الكحه بسبب الادويه الستات والرجاله اللي غير مدخنين. بعد كده عندنا من اسباب الكحه امراض الرئه المزمنه، زي الناس اللي عندها سرطان في الرئه، تليف رئوي، او انسداد رئوي مزمن اللي بنسميه COPD. كده يا جماعه انا خلصت كل اسباب الكحه اللي ممكن تيجي لسيادتك. اتمنى من الناس لسه في حلقات جايه عن الكحه وعلاجاتها وتشخيصها لسه معايا. اتمنى لو الحلقه عجبتنا ما تنساش نضغط لايك للفيديو ونشترك في القناه ونفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل فتره فيديو جديد خاص بالصحه بصفه عامه وتخسيس بصفه خاصه. ويا ريت يا جماعه ما ننساش نشترك القناه كل اصحابنا عشان الناس كلها تستفيد. شكرا ليكم، كنت في قناه صحه وتخسيس، كان معكم دكتور حنس حشمت. الف سلامه.